يسار اخوي فريق رقية. يلا يا شباب برعوا يا شباب، برعوا لا حد يستعجل، برعوا. اعطاهم امر التفريح طيورهم، والله يوفقهم ان شاء الله. بالتوفيق يا اخوان ان شاء الله. كل فريق رقية كل اللي بيد الطير 40، صحيح يا ابو راكان؟ ايه اللي بيد ان شاء الله في منى، اللي بيفك الطير فريق ركية كنا ابو راشد، صحيح. ما شاء الله، طير ربع عينه اشبت فيها، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فريق ركية ما شاء الله طيره يشوف، لكن عينها راعيها كذا بخاص فيه، عشان الطيارة اللي طلعت من فوقها، ولكن الطيور كلها. كلها ما شاء الله تقنص. طير ابو عيسى فوق، ابو احمد الانصاري، طير ابو مهنا. جديد ذا الطير ابو راكان ولا؟ نعم، ماخذه ذا السنة. الطير مطلع عندهم كذا وحدة، الله يوفقه. ما شاء الله. طير النعيمي اللي هو اخوي حسن بن فهد، الطير ان شاء الله انه شايف الطير، يوكد الطير ان شاء الله انه شايف الطير. كل التوفيق يا اخوان ان شاء الله. ابو راشد جل يسلم الطير، الظاهر انه شايف الطير ان شاء الله ان شاء الله. والظاهر هذا طيره العامي، عنده طير هو اللي وقع الباب، كان هو طير بطل طير ومتاهل طلع، ربي يوفقهم ان شاء لكن الله. احنا ما اخذنا العلم منه، لكن الله يوفقهم ان شاء الله. كل التوفيق. ما شاء الله تبارك الرحمن. طير ما شاء الله. ما شاء الله ما طير شاء الله. اخوي ما حسن شاء بن فهد بن جبر النعيمي، ما شاء الله. ونتمنى ان شاء الله انه رايح له ان شاء الله. الطير ما نشوفه منا. لا الطير انصفق. تشوفه يا ابو راكان؟ انصفق شرق. تيامن الطير. أي. الطير معاوض، الطير راح ورا على جنب، والله يعوضه. نشوف طير اخوي ابو راشد احمد بن راشد فريق ركيه. نعم. طير شاف، لكن دبرته يوقع على الباب عقب، لكن تعرف يوم طلع طير اخوي حسن بن فهد رد الطير. بيض الله وجهه. بيض الله وجهه. طبعا الوقت ينعاد لهم 5 دقائق من جديد. اللجنة مشكورة. هذه من وهم الحبارة ذي مبروكة وهارب وواضحة وخرب إن شاء الله، وعروبها إن شاء الله. يلعب بها الهواء. إن شاء الله. باقي معنا من إخوان شمع 2 وبإذن الله يخلصون. متفائلين بإذن الله إن شاء الله. الثالثة إن شاء الله إنها ثابتة إن شاء الله. نطلع إن شاء الله متأهل بإذن الله إن شاء الله. كنا فرع بطيره مرة ثانية برقعه هو يا إيه؟ بنت ان شاء الله من اخوي حسن بن فهد وبرقع طيره مرة ثانية. لا يمسح وجهه بالبرقع. لا اله الا الله. اتوقع الحين اليوم ان شاء الله انهم جاهزين الحين، الله يوفقهم ان شاء الله. طبعا بقى معنا اللي هو فريق ركيه بقيادة اخوي ابو راشد اليوم واخوي احمد الانصاري، الله يوفقهم ان شاء الله، اعطاهم امرهم وفرهم بطيورهم. كل التوفيق يا اخوان شمع. اتمنى ان شاء الله ختامها مسك. الله يوفقهم ان شاء الله. انا ادري ابو راشد ما يجي الا لقى طيره طيب. الله يوفقنا يا خير. والله يوفق ان شاء الله الانصاري بعد له سوابق طال عمرك وبطل. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله تبارك. تجيني ترشيحات قوية على فريق اركيه يا الله يوفقنا يا خير. بركان، والله يوفقهم ان شاء الله جميعا ان شاء الله. ابو مهند السنة حشر اربع طيور. الله يوفقه ان شاء الله. اتمنى التوفيق لاخوان المشاركين. هذا الطير الثاني لاخوي احمد الانصاري لهذا نعم اليوم. نعم، اليوم كان مشارك بطيرين. طير ما شاء الله، طير ابو علي من فريق اركيه اللي يسار تحت طير شاف الطير، والله يوفقه ان شاء الله. كل التوفيق لاخواننا. دبرته طبعا اكيد بيوقع على الباب، والله يوفقه. باقي 3 دقائق ان شاء الله وفيها بركة ان شاء الله. كل التوفيق. طير الانصاري اموره طيبة، ولا هو باللي ذاك الزود حريص، مو بحريص الطير، لكن ما شاء الله طير البو عنين ولا والله يقنص يقنص الله يوفقنا يوم الخير ان شاء الله. طير ان شاء ما الله. شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الرحمن. الله يوفق. الله يوفقنا يوم الخير. لاحظوا براكان الطير شاف وقع على الباب، هو في هذه الحالة ما شاء الله ما شاء الله طلع ما شاء الله. طير طيب الله يبارك، لكن اقول لك.